السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ مرحبا بكم في قناتكم وقناتي، قناة عالم غزلان المتنوع. كنشكركم في اول فيديو بزاف بزاف على التعاليق ديالكم المحفزه اللي خليتوا لي في الفيديوهات السابقة على هذا المحتوى الجديد. ان شاء الله نكون عند حسن الظن ديالكم بي. وبالنسبة للناس اللي قالوا لي ديري لينا واحد الحصص تعليمية، ان شاء الله ضروري غادي ندير لكم حصص تعليمية للخياطه، يعني من الاول ديالها حتى الاخير. اليوم جبت لكم واحد الفكرة زوينة ديال واحد الباندا للشعر للبنيتات وحتى للنساء اللي بغات تزين بها الشعر ديالها، علاش لا. كناخذوا واحد الطرف اللي كيكون كيتيري، يكون إلاستيك. انا هنا خديت المبره اللي دارجه في السوق هاد الوقت، يعني دارجه بيجامات وهذا، كتجي غزاله. نقدروا ناخذوا lycra، نقدروا ناخذوا اي توب كيتيري. هنا خديت فيها 22 في الدورة ديال الراس، 22 سنتيم، وخديت فيها 26 سنتيم في العرض ديال la bande اللي غادي يتطوى، يعني 26 غادي تبقى فيها 13 سنتيم في العرض ديال الباندا ديالي. وخديت واحد الطرف اللي هو uni، خديت فيه 10 سنتيم على 15 سنتيم، تقدر تكون اقل تقدر تكون اكثر، يعني على حسب الموجود. بالنسبة لهاد الطريف هذا الصغيور هو باش غادي نشد هذيك البابيون مع يعني ونشكلها كبابيون، غادي ندير ليها هاد الطرف هذا فيه 10 سنتيم في الطول وفيه 2 سنتيم، وغادي نخلي البلاصة اللي ما فيهاش الخياطة هي اللي الفوق، وغادي نحطها على جنب. وغادي ندوز لهذيك البابيون اللي عندي، غادي نخيطها كاملة، غادي نسدها هذاك الشريط ديالي. كيف ما كتشوفوا راه غادي يشيط ليا منه بزاف. المهم انا غير باش نتحكم فيه رانا درت فيه 10 سنتيم، ربما نديرو فيه غير 8 وغادي تكفى، ولا 6 وغادي تكفى. غادي نخيطو وغادي ندير فيه اريتمون باش.